السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نتعلمو درس لا كونجيغيزون لو باسي كومبوزي، الماضي المركب. متى نستعمل لو باسي كومبوزي و لي فيرب اللي كيتكونجيغاو في لو باسي كومبوزي اتر و افوار، لي فيرب اوكسيليير اتر و افوار. متى نستعمل زمان الماضي المركب عندنا وكاينين شي كلمات كيدلو على لو باسي كومبوزي. البارحة hier par exemple hier vous êtes allé au cinéma، يعني البارحة ذهبتم إلى السينما. il y a 3 semaines ma mère est venue chez médecin. il y a هي منذ 3 semaines، يعني منذ 3 semaines. ma mère est venue chez مشت عند الطبيب médecin. التعبير عن حدث وقع قبل حدث آخر في الحاضر. مثلا je mange le tagine que ma sœur a préparé، يعني عندنا لو بريزون je mange لو بريزون مي a préparé، يعني لو طاجين ميمكنش الطاجين كيطيب وناكلوه، يعني حتى طابكو ما سوغ ا بريباري، يعني الطاجين اللي وجدت ما سوغ الاخت. لو باسي كومبوزي امتى كنستعملو لو باسي كومبوزي و لي فيرب اللي كيتكونجيغاو افيك لو باسي كومبوزي. عندنا اتر و افوار. اتر و افوار او بريزون كنصرفوهم او بريزون افيك بلوس لو بارتيسيب باسي دو فيرب ا كونجيغي، يعني لو فيرب اللي بغينا نستعملوه كنكونجيغيوه افيك لو فيرب اتر او افوار. عندنا 14 فيرب اللي كيتكونجيغاو مع لو فيرب اتر و افوار. كاينين 14 فيرب اللي كيتكونجيغاو مع لو فيرب اتر. اي تو لي فيرب اي ريست تو لي فيرب كي ريستي كيتكونجيغاو مع لو فيرب افوار. وعندنا 4 ديال لي فيرب كيتكونجيغاو افيك لي دو. عندنا 4 ديال لي فيرب كيتكونجيغاو مع لو فيرب اتر اي اوسي لو فيرب افوار، ولكن سا ديبون لو طون، على حساب لو طون، على حساب لو فيرب و لو طون فين كنستعملوه. دابا غادي نصرفو لو فيرب، لو فيرب اتر au présent le verbe être au présent je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, elles sont. يعني le verbe être au présent هو هذا je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, elles sont. هذا هو le verbe être au présent. Le verbe avoir au présent j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, elles ont. هذا هو le verbe، هذا هو le verbe avoir au présent. دابا غادي نتعرفوا على لي فيرب اللي كيتكونجيغاو. 14 فيرب
اللي كيتكونجيغاو عندنا 14 فيرب يصرف مع être و avoir في الماضي المركب، يعني في أفعال مساعدة لو باسي كومبوزي. لفعل الأفعال المساعدة عندنا 14 فيرب كيتكونجيغاو مع لو فيرب être. عندنا نيتر هي باش كنعرفوهم بزاف باش كنحفظوهم، يعني كنديروا لهم هاد الطريقه هادي، يعني كنديروا لو كونترير ديال عندنا 14 فيرب وهما الا مشينا يعني كل فيرب عنده كونترير ديالو، الضد ديالو. يعني نيتر موغير، نيتر هي يولادو، موغير يموتو، يعني كندير لهم الطريقه باش كنحفظوهم. نيتر هي يولادو، موغير يموتو، aller venir ذهب يأتي، arriver partir وصل غادر، entrer sortir دخل خرج، monter descendre صعد نزل، passer rester يمر بقي، retourner tomber يرجع tomber يسقط. هما عندنا هنايا فين درناهم. naître يولد، يذهب يصل arriver، يدخل entrer، monter يصعد، يمر passer، يرجع retourner، يموت mourir، venir يأتي، partir يرحل أو يغادر، sortir يخرج، descendre ينزل، rester يبقى، tomber يسقط. le verbe كما قلنا لو فيرب افوار او بريزون هو لديه او يمكن. جي لدي، تيا لديك، الى لديه، نوز افون لدينا، فوزافي لديكم، إلزون لديهم. عندنا كيلكو اكزومبل. جي دي كاتو دون لو بلاكار، عندي الحلوى في لو بلاكار. تيا دو بيل شوسور، انت عندك حذاء جميل. Tu as de belles chaussures. Christophe a un bon stylo. يعني Christophe عنده واحد ستيلو زوين. Nous avons un ordinateur. يعني لدينا حاسوب. Vous avez des livres. لديكم كتب. Ils ont un cahier. لديهم دفتر. هادو هما 14 فيرب المساعدة. هنا لو فيرب افوار كما عرفنا لو فيرب افوار. هنا ننتقلو لو فيرب اتر. لو فيرب اتر او بريزون. فيرب اتر يكون جو سوي انا، تيي انت، الي هو، نو سوم نحن، فوزيت انتم، vous êtes أنتم، elles sont هم. عندنا أمثلة هنايا. je suis en vacances، je suis en vacances، أنا في عطلة، أنا في عطلة، je suis en vacances. tu es très beau de ce matin، tu es très beau ce matin، أنت رائع في هذا الصباح. ندى est en vacances chez si. Nada est en vacances chez ses parents. Nada هي في رحلة عند والدها. Nous sommes heureux de vous revoir. نحن فرحين لرؤيتك. Vous êtes frères et sœurs. لديهم إخوة Vous êtes أنتم إخواني Vous êtes frères et sœurs. أنت أخي وأختي. جواد et Nada sont aux États-Unis. يعني جواد et Nada هم في الإيطاز-أوني.
يعني هادو هما اللي تعرفنا عليهم اليوم. تعرفنا على لو باسي كومبوزي، امتى كنستعملو لو باسي كومبوزي. يعني مثلا نستعملو لو باسي كومبوزي يعني عندنا فيما كتكون شي دلاله عندنا بحال عندنا ايير البارحه، يعني هاد الكلمه لو مو كيدلينا على لو باسي لو كومبوزي. يعني فوزيت الي او سينما، يعني هنا عندنا لو فيرب الي مصرف كونجيغي او باسي كومبوزي. يعني فوزيت ها هو لو فيرب افوار، لو فيرب اتر اوكسيليير كنديرو لو فيرب اتر فوزيت، كنزيدو لو فيرب اللي بغينا يعني اللي عندنا الي 3 semaines il y a 3 semaines ma mère il y a يا موندو، يعني كتعلينا في الماضي الدلاله في لو باسي. il y a 3 semaines ma mère est venue chez médecin، يعني ma mère est venue le verbe venir مصرف الى الباسي كومبوزي. ها هو لو فيرب auxiliaire le verbe être et هنا جو مونج لو طاجين كو ما سور ا بريباري. يعني هنايا عندنا واحد الحدث وقع قبل حدث اخر في الحاضر. يعني جو مونج هنا في لو بريزون، جو مونج مصرف لو بريزون، جو مونج لو طاجين كو ما سور ا بريباري. يعني لو فيرب بريباري مصرف الى لو باسي كومبوزي. عندنا هنا لو فيرب اوكسيليير افوار ا، ها هو ا لو فيرب اوكسيليير افوار. auxiliaire avoir هنا لو باسي كومبوزي مصرف لو باسي كومبوزي. وكما قلنا لو فيرب اتر افوار ديما كنديروهم في لو بريزون، كنصرفو لو بريزون بلوس لو فيرب اللي بغينا نكونجيغيو، بحال مثلا سورتير بارتير ديسوندر روتورن روتورني aller venir voir dire lire. هادو كلشي الافعال كيتكونجيغاو في لو باسي كومبوزي افيك لو فيرب اتر و لو فيرب افوار. وكما قلنا عندنا 14 فيرب اللي كيتكونجيغاو افيك لو فيرب اتر، و تو لي فيرب وكلشي لي فيرب اللي بقاو كيتكونجيغاو مع لو فيرب افوار. وعندنا 4 ديال لي فيرب كيتكونجيغاو افيك لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار، يعني كيتكونجيغاو معاهم بجوج 4 ديال الافعال.